الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الكرشه هذه كيما هكا شاف الكرشه هذه، الكرشه هذه صافي كيدني كراكيب كيما كانوا ما كان الحشيش لاباس عليه، ونظيف من جميع الامراض. زيادة على هذا كان جا فيه الشحم، ياسر الناس تخاف من الشحم، كان جا الشحم هاي الكيلو تاعو حمراء، ها لاباس عليه، ما كانش الشحم مصر ما شاء الله. الكبده تاعو هي ها نظيفة، ها هاي نظيفة، ها هي الكبده نظيفة، الريه نظيف، الطحال النوع تاع الطحال تاعو كيما الطحال اللي عندنا احنا كبير، الطحال تاعو هو السمن. ناكل خير من الشحم ما شاء الله، الشحم ما كاينش، تدي اللحم. هذا انا شريت وعر رجلو ما يعيدش، هما اتفقت اللجنة بلي راه ما يعيدش، رجلو عوجه، قالوا هذا تلبس، ذبحته الحمد لله.